إخوان السلام عليكم ورحمة الله. اسمحوا لي على اليوم لأن كثرت عليكم اليوم. كنا قلت لكم هاد الفيديوهات ماشي باش نورمال، هاد الفيديوهات غير بدا نعرف هادوك الناس اللي تيسينياليهم. دابا ما غتكونش كوانسيدانس، دابا ثلاثة الفيديوهات تسينيالهم، واحد وقول أربعة إلا حسبنا ديال قلنا راس العام. واليوم ثلاثة الفيديوهات واعترفوا بها بأنهم هما جماعة ديال حاشاك ولاد القحاب. 42 فيهم، قالك 42 واحد موجودين تما، غير كيف انا لونسي الفيديو هما تيسينياليوه. دابا اللي بغينا نعرفوا اليوتيوب، يعرفوا بان هاد الناس اللي تيسينياليو هاد الفيديوهات ديال اللورد ابي بن فاطمي حسان، هادو جماعة إرهابية، جماعة إرهابية داعشية. هادو هما الناس اللي تيسينياليو الفيديو ديالي. ما كاين اوتوماتيك ولا الكمبيوتر. No, it cannot be. This is not a coincidence. فلهذا أنا تنعلم. قلت دابا الفيديو غيتحبس هو، معليش دابا نكونتينيو لأن مابقاش نتلاهاو على نجربو ما نجربو. دابا عرفناهم كاينين واحد المنظمة، هادوك الجمعيات دابا خارجين المخزن، قال لهم تحركوا. دابا أي واحد يقول شي حاجة تينوضوا ليه الجمعيات، ما بقاش البوليس ولا هذا ولا الجمعيات يديروا بك شكاية. والبوليس of course they will come and get you. والعادل ولا القاضي يتصنت التليفون، ملي يجي التليفون تيحكم عليك انت وزارك 5 سنين 6 سنين 10 سنين 12 عام 20 عام. دابا هادشي اللي واقع في المغرب صافي فهمتي. دابا هادو شدو كونترول في البلاد. دابا الملك براسو مبقاش في يدو، لأن هادو دابا هما اللي تيعملو هذا. ملي ولا يشدو الصحفيين ويشدو الدراري الصغار تيناجز ويضربوه ب3 سنين، ودارت لهم في الخوا تم بابا نويل تا هو شدوه. ايوا دابا هادشي ولا حقرة. ودابا حقرو وشدو السكرية ديال الجمعية الملكية المغربية تاعنا، شدوهم في ليلة رأس العام. هذا ماشي معقول اللي تيديروا فيه. دابا قلت لك المخزن جعر، ولا نقولوا اخنوش. شكون اللي غادي نقولوا؟ العداله والتنميه هما دابا، العداله والتنميه هما دابا خارجين تا هما. هاد المسلمين المنافقين، ماشي مسلمين ديال بصح بحالي انايا ولا بحال المروكي ولا بحال الاخوه اللي عندي هنا في البار. لا، هادو المسلمين ماين الحي النكاحه، هادو تينكحوا بهم. هاد المثليين ماشي سوق يكون فيه مثلي، ولكن يخرجوا ويقولوا بانهم اشنو هما. ميبقاوش يغروا الشعب، يقول له هذا هم يديروا بشكل اخر. دابا وريني شي واحد في الحكومه ديال العثماني اللي فقير، وريني شي واحد، ولا شي واحد عنده قل من 10 مليون في البنكه. 10 مليون ديال الدرهم. وريني شي واحد اللي في الحكومه ديال هادي ديال العثماني عنده قل من 10 مليون ديال الدرهم في البنكه. زيرو. وقالك دابا داك اسمو داك الوزير ديال داك شمعون اسمه ما عرفت، الوزير الماليه، قال لهم غادي يعفوا عليهم الا صرحوا بالاملاك ديالهم. واخا مشي تعفوا عليهم، دير اللي بغيتي، ما يصرحوش لك بالاملاك اللي عندهم في الخارج، ما يصرحوش بها. هو الحسن الثاني في حياته قال لهم خصكم ديكلاريو ولا شنو داكشي اللي عندكم، وما ديكلاراوش، لان هما تيقولوا هما المشرعين، هما تيديروا القانون راسهم. دابا هاد العام هذا غيديروا قانون اخر ديال الزياده. قلت لكم ديك العام اللي فات داروا الزياده، هاد العام غيديروا الزياده قبل ما يخرجوا.
قبل ما يخرجوا يزيدوا راسهم في الشهريه. وقلت لكم بين التعليم تباع، في اخباركم التعليم تباع، هذه معروفه، التعليم والصحه تباعوا، باعوه صافي. ما عندنا صافي، دابا التعليم غيتباع صافي، تباع. غيتقري ولادك بالفلوس، والفلوس شحال؟ 70 درهم في النهار تقري لك ولدك بالفلوس. دابا بغا يرجعونا لعصر الجاهليه، كلشي جاهل، باش يلاه يحكموا علينا يضغطوا علينا. ومن دابا الفوسفات كما قلت لكم، قلتها واعيدها واتحمل، هذا الفوسفات عمرك شي واحد اللي تيخرج شي حاجه من الارض وعنده 91 مليار ديال الدولار ناقصه، ما عاملينش البروفيت. كيفاش ما تعملش البروفيت؟ ما عليك ما دير، تخرجوا من الارض تصيدوا الخارج، وشويه تصوبوا انت راسك في اسفي. هادشي اللي دير. اش دير بالفوسفات؟ الاكثريه تمشي لبرا. ياك 61 مليار ما عرفناش فين مشات. ايوا ولا ما عرفتش فين مشات، نوريها لكم لو بغيتو. هي ويكيليكي، ويكيليكس ما قالش لكم؟ الفوسفات عامل فايت، قالك ناقصين الفلوس. دوزيام عامله فايت، الروايق ما عندهاش الفلوس، ما كتشفر في الجاليه. شكون عاوتاني قال لك ما عندهمش الفلوس؟ السكك الحديديه كذلك حتى هي. النقل العمومي في المغرب ما دايرينش الفلوس. ايوا فين تيمشيو الفلوس؟ فين تيمشيو؟ شكون اللي تيمشي هاد الدوله هادي؟ شكون اللي تيمشي هاد الدوله؟ دابا هاد الجمعيات، علاش ما ينوضوش هاد الجمعيات ويلقاو الاسئله؟ لانهم مشتريين. هاد الجمعيات، عرفتي شحال كاينه من جمعيه في المغرب؟ على ما قال لي واحد كاينه 5000. هادي اللي عارفينها، 5000 جمعيه وكثر. قال لي كاع واحد قال لي، واش قال لي 5000 ولا 50000، والله ما عرفتش قال لي. كاينه ديال الجمعيات هادي. وشو دابا في اسفي ملي تشوفوا على داك الكورنيش، ملي شوهناهم والناس بدات تعرف اش وقع على الكورنيش، ناضوا 4 الجمعيات. هادو كلهم جمعيات حقوقيه، الديمقراطيه، الملكيه، شنو هي الاخرى ما عرفت ديالاش. 4 جمعيات حقوقيه. قال لك داروا دعوه بالسلطه المحليه. في العرض السلطه المحليه تستنطق، البوليس ينوض يستنطق السلطه المحليه. عيطوا على 2 من كل جمعيه يديروا معاهم البحث. واش من البحث؟ يقول لي دخل سوق راسك، اش دخلك المشاكل؟ عرفتي هذا لاكورنيش 10 سنين هما تيصوبوا فيهم ومازال ما تصوب. 10 سنين، وكل عام تيزيدوهم الفلوس. ايوا هاد المقاول ما يتحاسبش، ولا المكلف بهذا البرنامج ديال لاكورنيش ما يتحاسبش. الاسفي الو الماء ديال الاسفي تشربو تولي ينوض لك الخز في سنانك، تولي عاد فخريه. فاه اسفي الماء مسخينو بالعاني باش يبيعوا الماء ديال سيدي علي ولا فيتال ولا شكل الماء. كان الماء البحر مسخ، الناس تموت بالكانسير، والمستشفيات ما كاينينش، والقضاة تيحكموا بالفساد، القضاة بالظلم، القضاة تيحكموا بالظلم. ياك حقا بدلوا وكيل الدولة ولا ما عرفت في اليوسفية وفي اسفي. هذه غير سينما. بدلوا كي ما حكمتوش، ما طردتوش، ما سقسيتوش شحال عنده ديال الفلوس في البنكة، منين جا هذوك الفيلات. واش تحاسبوهم ولا ما تحاسبوهمش؟ ولا مقابليني غير انايا؟ بعدا شوف الله يرحم بها والديكم، انا نوصيكم هنايا ما بقاش تقولوا للاعضاء ديالي الله يعفو عليهم. الله يعفو عليكم نتوما. اذا مشيتوا تعفى هادو عفيتوا عليهم، شكون يولي عند عضو في الجمعيه؟ فلهذا نطلب منكم اللي بغى يعفو على شي واحد يعفو، اللي ما تعفوش على
الاعضاء ديال الجمعيه، الاعضاء ديال الجمعيه الملكيه تاع السكيريه المغاربه ما محتاجينش لا عفو لا عفو لا والو. عفو على كرك انت الاول. واش بتخرجوا لنا على الجمعيه ديالنا؟ دابا حنا هي الجمعيه الوحيده اللي تتكلم على حقوق السكيري، حنا هي الوحيده في المغرب كله. والمغرب فيه شي 10,000 جمعيه تتحمي على حقوق الانسان، وحقوق الانسان ما كايناش. واش شحال من جمعيه كلهم حقوق الانسان، فرع الرباط، فرع طنجه، فرع هذا، فرع هذا، فرع الناظور، فرع واش هذاك، فرع جراده، فرع كاع حقوقيين وما دايرين والو. اش غادي ديروا؟ الحبس عامر الحبس يهز 80,000 في المغرب. كاين تقريبا شي 200,000 سجين في المغرب، في الحبس في الحباسات اللي خصهم يهزوا 80,000. المديرين ديال السجن كلهم لاباس عليهم، كلهم مليونير. هذوك المديرين ديال السجون كلهم مليونير. علاش؟ لان تيخونوا من البيدجي ديال الحبس. واش قاعه فيها 40 واحد مديرين ناعسين تينعسوا في الارض، طو زهرك تيقول نعس فوق حوايجك. هذا السجون المغربيه فين هما حقوق الانسان؟ حقوق الانسان ضرابين فليسات، شابعين مال، وكلهم مجوجين، كلهم عندهم البوي فريند مثليين، لانهم يدوزوا الحبس في 10 سنين ولا 15 عام ديال الحبس دوزوها في الحبس، صبحوا مثليين. فهمتي؟ ولا بايسيكشن، لان هذه معروفه في الحبس، ما تدخل الحبس صافي شي تنكحشي، لان مازال ما عندناش ديك العقليه. المحابسي تجي مرتو تزورو، ديروا له قاعه ديال النكاح. هاد العقليه مازال ما عندكم هادي، ولا تعطيوه الويكاند اوت يمشي يشوف عائلته ويمشي ينكح مع راسو، الا كان مزوج. لا، تخليهم تما تيوليو ينكحوا بعضياتهم. شي كاع ما تكلم على حتى شي واحد. نقول لك ماشي سوقي، الاخرين داك الوزير الاول اللي يقولك حنايا المغرب راه غادي في النمو، وقال لك كاينه جمعيه ديال النمو فيها 70 واحد. 70 واحد هادي كلشي تنخلصوهم حنايا من فلوسنا، ومرأسها اكبر شفار بالموسى اللي كان كوكاكولا، وكان ماشي كان كوكاكولا، كان براسيري ماروكان، وكان وزير الداخليه ولا وزير اسمه شي حاجه، وزير هذا. كان في واحد الجمعيه كان دار الملك تاعي، ومن تما صيفطوه سفير فرنسا. سفير فرنسا قودها على العلاقات الفرنسيه المغربيه، ما دار والو، هما يرجعوه. قال لك المجلس التنموي ولا ديال التنميه ولا ماشي، غادي يديروا لنا النمو. اش من نمو؟ واش كازابلانكا فيها النمو؟ واش في كازابلانكا فيها النمو؟ هذه الشركه ديال لاميناجمون ديال لا فيل، هذه اش دارت الدار البيضاء؟ خربوها على الدار البيضاء. هذه الجمعيه، هذه السوسيتي ولا شنو هي الكومباني. فين هما الفلوس ديال الملعب الشرفي ولا ملعب محمد الخامس؟ فين هما الفلوس؟ كل عام تتسدوه. فين هما الفلوس؟ فين تيمشيو لك الفلوس؟ فين تيمشيو؟ واش حنا ما عندناش البنايه في المغرب؟ ما عندناش الناس يصلحوه؟ ما عندناش. كيفاش تتبني يهود عليك الماء في المنصه الصحفيه ولا المنصه دونور، تريبيل دونور؟ اش من هذا تشفار. النقل العمومي خربتوه في انحاء المغرب
قنيطرة ما فيهاش الحافلات والو. كاين داك الشفار ديال الرباح برلماني وزير رئيس الجهه، ودابا حتى ما ولي انت هو الملك. رجعوها ولايه قنيطره والغرب تيترسى هالف كاست. ها هي هادي. وما تحشموش تخرجوا لاوروبا تبغي تخطبوا علينا. فاك يو. تجي تخطبوا علينا بالكذوب. وشكون اللي تيجيبهم شي واحد من السفاره هو اللي تيربي تيقدمهم. واش السفاره داخله مع الاحزاب؟ علاش؟ الا جا مهمه ديال الحزب، علاش القنصليه ولا السفاره تكون واقفه معاه؟ اشنو هي؟ ما عندكم ما ديروا؟ الا ما عندكم ما ديروا سيصوبوا الدوسيه ديال المغاربه اللي تتسناو في لاكارت ناسيونال، اللي تتسناو في الباسبورات، اللي تتسناو في الاوراق. الا جا شي واحد من المغرب على باسم الحزب يبقى يدبر راسو. راه كاينين الشركات هنا هما يوجدوا لي كلشي. لا شنو القنصليه ولا السفاره توقف معاه؟ علاش؟ ما هو السبب؟ اجاب الخارجيه مع هذا واحد جاي تيمثل الحزب ديالو، رغم ما يكون وزير، ولكن ملي يخرج من ما خرج بشي رخصه كوزير، تيخرج كرئيس الحزب ولا ممثل الحزب ويجي يكذب علينا هنايا. وانتوما مازال فقتوا هذاك وزير الاول يا الكذاب، تكذب على عباد الله. تكذب وتقول شي واحد تكلم على هذه الفضيحه ديال العقار ديال باب دارنا. تقول شي واحد تقول شي واحد قال لك خلي القضاء يجري مجراه، ولا ماشي ولا فاكر. والماء الحار وداك الغلاي، داك الشفار الكبير، داك الرميد، داك بوكرش قالك حقوقي. تقولش من الحقوق. لقيتو ايزي اوبشن، كلشي يتبع القانون. الدنيا سهله. تحياتي للاخوه اللي كاتبوا لي. واحد شي اخ ماشي السميه عنده بن عمر، ماشي الجنرال بن عمر، لا لا لا، هذا شي واحد بن عمر اخر. شكرا على المعلومه اللي عطيتيني، شكرا. لان اخويا انا كي تيجيني من عند النميمه هما تيصيفطوا لي اخويا، ما تنعرف والو، مع ما قاريش تيجي تنطلقها كيما كانت. فهمتي؟ ما عرفت واش ندير لك. كاين عندي هذاك اسمه هذاك المروكي مشغول في الترجمه، يترجم لي الكلمات. ايوا حنا غير بجوج بعضياتنا هنا، جوج صافي. واحد تشوفو واحد ما تشوفوش، علاش ما نعرفش. فهمتي؟ ايوا دابا دوزنا ديك السنه، دوزنا السنه الاولى ونتمنوا هاد السنه ان شاء الله حتى تكون بخير، نكون نمشيو. قالوا لي انت تاخذ التقاعد، ولكن انا مغربي ما نعرفش شنو هو التقاعد. انا نبقى هنا تنولي بحال داك اسمه حردان ولا العنصر، تالف وباقي شاد. داكشي كاينه في الجين. راني مغربي، ما تنامنش نخلي لي جون يطلعوا في بلاصتي. لا نبقى شاد هذه كرئيس الجمعيه تنموت. لان مازال ما تربينا، لان نتسناو في هذاك اسمو هذاك الشليحه باش يربينا كيفاش ما تبقاش شاد البوست 18 عام بحال داك العنصر ولا هذاك اسمه الشقر، يعني السوار ديال المقر ديال الحزب، ولا داك بن عبد الله عنده واحد وزيد يغوت بغى حقيبه في الحكومه. الشفا الاخر ما حشمتيش، قوتوها في الشمال ديال المغرب، قوتوها في وسط الناس للحبس على اسبابكم. وما كاين حتى شي تحقيق لا والو، شي انفستيغيشن. لا تقدروش، ما عندكمش البرلمانيين اللي قارين باش يكونوا لجنه برلمانيه ويمشيو ويبحثوا اش وقع في الشمال، في الحسيمه والناظور. وبينا حنا نعرفوا غير في الكيف الفلوس ديال كيفيه تتمشي، شكون اللي تياخذ فلوس الكيف. حنا نعرفوا فلوس الخمر، نعرفوا فيها شي حاجه، ولكن كيف خصنا نعرفوه.
فين تيمشيو الفلوس ديال الكيف؟ إلا كانوا تيمشيو لاكيس نوار نعرفوها، ولكن فين تيمشيو؟ تلقى الدعاية بين الجدرمية ومن شادين الكيف، يمكن شكون اللي قال لا؟ ما يمكن لا، في الأوقاف. فلهذا خصنا نعرفو فلوس الكيف فين تتمشي. الكيف نقدر نصوبو منو بزاف الحوايج، الدواء، ها؟ لأن والو. الصحافي قال لك أجلوا لي الحكم في لو 2، ولدو كان البارح ما مشاش للمحكمة، غير خرجتوه. دابا ملي جا الملك وتشوهتو خرجتوه، قلتو ليه في جوج في الشهر يدوز، جوج البارح داز ما داز. هذا الراضي عمر راضي، ها؟ ولا عملتو معاه الديل، عملتو معاه الديل، قلتو تعطيه شي اذاعه ديالو خاصه ولا شي جريده خاصه ليه، ها؟ كيما درتو مع هذاك اسمه عاش الشعب، قريه ولا مال قريه ولا شنو هذاك، ها؟ الناس المقاطعة شريتوهم بالفلوس، ها؟ ايوا شتي. فلهذا بعدك علاش ما نقولش. انا قلت لكم، انا قلت تقول لي الملك ما قلت لكم انا في الاول ما عندي علاقه مع الملك. الملك هذاك ورثها من عند جدودو صافي. انا ها هما هادو هاد القحاب اللي جاو ترشحوا وبغاو يمشيو الحكومه، هادو هما اللي بغينا يقول لك حقا الملك هو اللي تيحكم. لا، نتوما نتوما علاش ما تقوموش بشغل؟ الا كان الملك تيحكم وما فرحانينش بها استقلوا، قودوا بحالاتكم. قلناها لكم يا ولاد القحاب، قلناها لكم. ها هو الشعار ديالنا، شعارنا هو خدم ولا قوي. كتبت لكم باهيه باللغه ديال الفقه، كتبت لكم باش تفهموها. شعارنا هو خدم ولا قوي. ما تقولش لي انا ما خلاكمش تحكموا وخلاكم تاخذوا الفلوس، تخونوا الفلوس من النقل، تخونوا الاشغال العموميه، تخونوا من الصحه، تخونوا من التعليم. هذيك واخا خونتوا، اما باش تنوضوا وتقولوا الملك لا حنا ما وليناش هذا، حنا ها اللي بغينا نديرو، ولا حنا بسلامة عليك. فهمتي؟ علاش؟ لأنكم فاسدين، تعرفوا تاخذوا غير الفلوس، تخونوا، ما تعرفوش تحكموا. وعلى الآخر تقولوا لا. أنا قلت لكم النهار الأول الملك ما عندي معاه علاقة، لأن الملك كما قلت لكم أقولها وأعيدها وتأحملوا. الملك قرينا عليه في الجغرافيا، لا في الجغرافيا والتاريخ، قرينا عليه جدوده العلويين كانوا قاطعين في عويصه. ما عليناش، ماشي سوق في داكشي اللي اش داروا العلويين مع الكحل، هذاك ماشي سوق، هذاك بينهم وبين مولاي اسماعيل. انا نبدا نقول لك هذا السيد هذا الملك اللي عندنا تولد في الملكيه، ماشي خاطرو، ولكن عنده واحد هذا على كتافو بانه خصو يمشي الحركه ويعطيها لولدو نهار يحق الوقت. اما نتايا يا الوزير الدوله، يا رئيس، يا وزير الصحه، يا وزير الشغل، يا وزير هذه، كلكم ولاد القحاب شفاره. داكشي علاش نحط عليكم نتوما نهار ما تخدموا مزيان ولا نشوفكم شي حطيتو السوارت، انا ما نبقاش نقول حتى شي حاجه، ما بقى عندي بينكم وبين حتى شي حاجه. ولا خدمتو مزيان شكون يتكلم عليكم؟ بتغمق عليا تقول لي انا رئيس المجلس البلدي، تقود انت رئيس المجلس تاع الشفاط. واش الدار بين الناس يكتبوا لي قدام ولا فيها الكلاب اكثر من الناس؟ الكلاب كذا تهرى. انا عقل ملي كنت صغير كان يدو الكاميو ديال الكلب تيجيو تيشدوهم ويديهم حيدهم من هنا. دابا ولا ديك ديال البلاد دابا تيهزو بلادهم. حاقرين لي على السكيريه في ليله راس العام، اول نهار واحد في العام تيبغيو يحتفلوا يشربوا بيره
ونجا تجيو تقمعوهم باش يحشوم عليكم. فلهذا خويا انا ماشي في النضال، انا ماشي في النضال، ما عندهم ما يشرو فيا وما عندهم يبيعوا فيها. انا ما خصني لا كريمه لا والو، انا خصني والمراكي تا هو يشرب بيره. اشني خصنا حنا ما نتشراوش، ما عليكم ما تشرو فينا والو، ماشي منافقين نقولوا الصراحه. علاش بقى الخوف المالك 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 ويجوا اخر يدوروا معاك وتولي شتي ديال النفاق. فهادي داكشي تنقول لك الجمعيات كلهم لقحوا الجمعيات، كلشي هاد الجمعيات واكثريه دوك الجمعيات يقولوا الجمعيات الملكيه ولا شباب، هذوما القحاب، هذوما اعداء الشعب. الجمعيات انا اقولها واعيدها واتحمل مسؤول. هذه الجمعيه الخيريه وهاد لي زاميكال وهاد لي زاميكال هذوما ولاد القحاب. دخلهم يدخلهم تاهم لي زاميكال. ما تيقوش بهاد لي زاميكال، هاد لي زاميكال فيها ولاد القحاب. وهاد لي سانديك نوري على لي سانديك فيها غير العاهرات. فلهادو اي حاجه سانديك اميكال اسوسياسيون كيما بغا يقولوا، هادو كلهم القحاب، هادو ضد الشعب، هادو كلهم هادو ديزاجون ديال الدوله، فهمتي؟ تيخلصوهم الدوله ولا تيعطيهم. حنا نتايا راجل اختك في البرلمان تيقولك سير جيب لي طلب ديال الجمعيه سميها شي جمعيه. لا حنا ما درناش في المغرب، لان حنا جمعيه سكيريه ملكيه ديال اوروبا، ما يقدروش. درنا الدفتر ديال التحملات دفعناه المراكم شاسيناه وعطونا الرخصه باش نكونوا جمعيه. فلهذا عاود نكرك وبعد من الله يرحم باك واش بقينا تقطعوا بيا اليوم. واليوم الجمعه فرحنا والدينا ربي تهجروه لينا اللي تهرجوه. مصيبه هادي والله الا فهمتي. فلهذا اخي المغربي شوف الله يرحم بها والديك، شاركوا تقريبا نلحقوا 30,000 بامال في عام واحد، نلحقوا 30,000 وولي عندنا 2 أصوات في البرلمان المغربي صح. لان حنا هما الجمعيه الوحيده اللي تتكلم على السكيري حنايا. علاش؟ لان حنايا التاكس باير، حنا نخلصوا الضرائب ديال فين. حنا تابعين الفوسفات. لا كاين الجاليه، حنا تابعين الجاليه، كاين الفوسفات والجاليه وحنايا السكيريه هما الثالث اللي تيخلصوا الضرائب. راه حنا عندنا واحد الصوت حنا السكيريه، لان حنا بقينا نخلصوا الضرائب صافي المرق يتناك هو الفوسفات ديالو. فلهذا ورك وعاود نكرك وما تنساش تشارك وتابوني وسبسكرايب وبارطاجي وشير وفرقوا بعضياتكم وكليك وما تكليكيش شكون يديها فيك، فهمتي؟ وما تنساوش ديروا ديك جيم ديك البوزه. شوف الله يرحم بها والديكم نتوما دابا هامل دابا فصاعدا، لان دابا هذا الفيديو غيتحبس. خليوه شفتوه على 24 ساعه عاوتاني تفرجوا فيه باش نرجعوا لك الصوت اللي مشى لينا على اليوتيوب. لان هادو القحاب راه ما عندهم ما يديروا، لانهم ما خدامينش. عنده 1000 فرانك تسنى اختو تجيب ليه الفلوس من الزنقه، فهمتي؟ عنده داك التليفون خاونو لشي واحد بالتشرميل وباك يبلوكي فيا انايا. هادو تابعين الاسلام دوروا معاهم ب 200 درهم ودابا تا هما حنايا سينيال بابك الكلب. انا ما عندي ما ندير بدين امك، فهمتي؟ انا لا نتلهى بك، فهمتي؟ انا كاين الناس اللي تكتبوا ليا والناس ديالنا الجمهور ديالي كاينين الله يطول عمرهم والله يخليهم لينا كاينين. اما انت ما نحتاجك جا ولا قحبه نقول لك من هنايا، فهمتي؟ سينيال لي اليوتيوب اش لك قلت لك ستانو في بيتش. ايوا راه هذاك روبي دينيرو قال البريزيدون فاكوف. ما تنساوش الله يحفظك تقود في الشرق الاوسط مع ايران والامريكان. شكون اللي ياكل الدق؟ هذوك الامارات. وديك الساعه قول بعد ما تمشي تغني شي دوله اخرى. ما عليناش. الاخوان ما تنساوش خليني ندير لكم الصفاره شحال هي ما درتها لكم
وسمحوا لي على الغياب، هذا الغياب لا الغياب هذا خويا عييت. يو لاست اوردر ات بار بليز. ها اش بحال شي واحد سبورتيف ياك. هادو غير صيفطهم ليا اسمه بودفايزر. عندنا الاولاني اللي كان وريتكم ديك المره كانت صغيره عطيتها للمروكي وقلت لهم انا صيفط لي وحده اكسترا لارج، ولكن ماشي اكسترا لارج، كاين مزير عليا ولكن ما بيهاش. حتى هي غنعطيها نصيفطها للمغربي، لبسها شي مغربي بيتشوه بها في الزنقه. اخوان الله يطول. يلا اجي المرك اجي اخويا اجي. هذا هو اللي فيه الثقه. تعال حدايا تعال حدايا اجي اخويا اجي. هو اللي فيه الثقه اجي. قال لي واحد المغربي مابقاش دير الفيديو، دير الفيديو اللي درناه اليوم غير هادي سي ان كا اكسبسيونيل على دوك هاد القحاب اللي تيسينيالو اليوتيوب. راه ما تنديرش لكم انا ما كرهتش ندير لكم فيديو في العام ندير فيه ساعه ولا ساعتين، ولكن ما هذا الا غادي غنتوحشكم اللهم نجي هنايا تنتلها بكم نسل على مدام ونجي هنايا باش ناخد شويه المبردات اللي ما نقدرش نشرب قدامها. تقول لي انت الكوهوليك وانا ماشي الكوهوليك. المراكي وقلت لي ذاك المراكي خارج عليا واش انا وليت بابي كالك. ولا قاعد زرق ما عليناش. الله يطول عمركم. يلا شربوا قود. السلام عليكم.